السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزول في اللون. بونجور بونسوار ميسيو دام. دونك جينا نديرو كما يقول لك ان بيلون تاع لا مانيفيستاسيون تاع عودة الحراك بقوة في فرنسا باش زعما دوزيام انيفرسار الذكرى الثانية للحراك تاع 19 فبراير ب 2019. دوك نوريكم باللي تاع 2019 وهذا سا ريان افوار. في 2019 خرجوا كاع الجزائريين على باش يطيحوا بوتفليقه والعصابه ديالو. هادو رشاد هما اللي اورغانيزاو هاد لا مانيفيستاسيون. دوك تشوفوها بعينيكم، درع خداو لا بارول هما اللي اورغانيزاو، هما اللي كلش. تقدر تشوف باللي هاد لا مانيفيستاسيون تاع باريس سوني با اون مانيفيستاسيون اللي تريبريزونتي الحراك تاع 19 فبراير 2019. شوفوها دوك نوريها لكم باسكو كان رشاد هما اللي حاكمين هاد المانيفيستاسيون هادي. في باري قالوا لهم هما راهم يقولوا باللي فرنسا ما خلاوناش نديروا المسيره. يسكت، ما يفهمكش واش ما خلاوهمش فرنسا يديروا، لا بوليس تاع فرنسا لوتوريتي فرونسيز بريفكتورال واش خلاوهم يديروا. هما كي تسمعهم يقولوا هكذا يقول لك منعونا كاع، ستادير يوريك باللي هما واعرين مانيفيستاو درع. الور شوفوا كيفاش هما قالوا لهم تمانيفيستيو في بلاصه ريبوبليك ما تزغدوش منها. هما حبوا يديروا اون مارش من بلاصه ريبوبليك حتى الناسيون، تسمى تقطع كاع بولفار فولتير بلاص فولتير وتلحق الناسيون فوق. ستادير قالوا لهم يا ودي نو، ديروا مانيفيستاسيون تاعكم في بلاص ريبوبليك كيما موالفين، ما كاش لا مارش الخطره هذه. وما قال لك منعونا، بداو يسبوا في البوفوار تاع فرنسا ويقول لك بوفوار الجيريان اساسان فرنسا كومبليس. ستادير في بلاد الناس كما يقول لك في بلادهم يقولوا معليش مانيفيستي، بصح مانيفيستي هكذا ويقولوا لا مانيفيستي كيما نحب انا ماشي كيما تحب نتايا. هادو يقول لك حنايا سلميه ماشي تاع فوضى، بين اورغانيزي وسيفيليزي هكذايا. تبعوا مليح، شوفوا مليح اللي هو اللي داروه باش حبوا الدرع يجوزوا. Macron complice, pouvoir assassin. Macron complice, pouvoir assassin. ايماجيني انت تسكن هنا في هاد لي باتيمون هادوما قاورين انت بلادك هادي فرنسا، انت تسكن هنا في هاد لي زيمابل هادوما، وهادو الجيريا يجيو مانيفيستيو كونتر الدوله الجزائريه هنا مثلا. تشوفوا ستادير تقول واش بيهم هادوما عشان يديرونجيو فينا هكذا ان ديمونش. الناس ما تخدمش كدا تجي انت تحت راسي تعيط ودير الهول وتحب درع الجوز شوفوا مليح شوفوا. هذا عرفتوه هدايا، هذا تاع الفيس، هذا هارب ليترونجي، هذا بوك الزوحه، هذا هو اللي يدير لي بلانت بالجيش تاعنا ويقول لهم كانوا يقتلوا ومساكريو. هذا بوك الزوحه هكذايا، صاحب عبود هشام ورشاد الفيس. هذا هو الاول في المانيفيستاسيون. شوفوا هما اللي راهم كاع حاكمين على مانيفيستاسيون. رجوع الفيس بقوه. أنا مالي جو سي انتيليجون جي في الدوكيمون مي هذا الشيء ما عادش عندها راح يتسجل ما وصلش للجزائر راح معاهم الشيء ما عادش عندها راح يتسجل ما وصلش للجزائر راح معاهم
حابين يجوزوا دراع نجوزوا دراع نديروا لاماج. ها يا جماعة، ها ولي حنا ها يا محمد، غوضي لا مش عليه خلاص يا جماعة. هاي ريحوا الطريق نديروا سيركيلاسيون. سمعتش قالهم نغلقوا الطريق ندير لهم سيركيلاسيون؟ هذا ما كان تسمى الفوضى. انت تمد لي تقول لي ما ديرش هكذا، انا ندير، ما تخلينيش نمشي نغلق لك سيركيلاسيون. ويقول لك لا احنا سيفيليزي في بلاد الناس باسمنا، باسم الجزائريين، باسمنا احنا. شو كيفاش يمثلونا هادو؟ يمثلونا كوم دي سوفاج، ستادير احنا الشعب الجزائري سوفاج، نروحوا لبلاد الناس ونديروا فيهم داع، ما نمشيش نغلق لك طريق. تبعوا مليح عشان نقول لكم، ما تسمعوا مليح. لا ماشي نتايا. يقول شويه وبعد شويه خلاص سرايا الله يحفظك. فرحان حب يروح يتضارب. شتو هادو تمد لهم ترانزيسيون خو، هادو يجوا يبنوا لك البلاد وشو بيناتهم ما يتفاهموا ويضاربوا ويحبوا وديك بلاد الناس يرخاوا. تبعهم مليح. السلام عليكم. لاباس خويا؟ صح لاباس. اوي سي دور. حب يروح يتضارب. شكون؟ واحد الاخر. على بوليس ما يتضارب. مليح يغلقنا الطريق، سي ديجا با مال. سمعتوا مليح يغلقنا الطريق، سي ديجا با مال. تسمى غلقنا الطريق. شوفوا يا جماعه، شوفوا مليح. مازال نوري لكم، تبعوا الفيديو مليح تكون. لي زالجيريان ماشي جيلي جون، تسمى هما واعرين على لي جيلي جون. ما تهضرش باسم لي زالجيريان، يا هدي البروبليم، يهضروا باسم الجزائريين كامل. هما رشاد مخيوبه، شتو هذاك بوك الزوحه، فهمتي؟ شو الدرابو تاع الامازيغ نحاوهم خو، كان غير تاع الجزائر، باسكو لو مود دوردر ايتي، هادي هي لو مود دوردر اللي كان. شوفوا نوري لكم دليل المتظاهر من اجل حراك امن، الالتزام بالتباعد الجسدي، الحفاظ على الوحده والبعد الوطني. ستاتير غير العلم تاع الجيري، ما كاش تاع الامازيغ. علاش؟ للحفاظ على الوحده والبعد الوطني. هو نهار قال لهم قايد صالح ما ديروش الدرابو تاع القبائل، داروا حالها يا كيفاش والدنيا. السلطه للشعب، ستاتير السلطه للشعب. راكو شتو الشعب واش كان يدير؟ اللي يهضروا عليهم ماشي الشعب الجزائري حاشا، اللي يهضروا عليهم اللي كان يريبريزونتيهم هكذايا. السلطه للشعب. هنا في مونريال كان نرفدوا غير العلامات هادو، اوكي. ستادير تشوف باللي كلش مخدوم، وما كان يقول قايد صالح ونحى العلم تاع الامازيغ وكذا، ومن بعد يقول لك الحفاظ على الوحده والبعد الوطني. ما كاش العلم تاع القبيلي، تيوا يتقعدوا بكم يا درابو، درابو ماكسيموم موالفين يكونوا لي درابو. تشوفوا علاش؟ شوفوا نوريكم لا بريفكتور دو باري واش قالوا لهم. هكذا بريفكتور دو بوليس،
cabinet du préfet, arrêté Damnalek, préfet de police, vu le code général des collectivités territoriales, notamment article Damna, le code pénal, notamment article GDA, le code GDA, par décret, vu le décret du 29 octobre 2000 modifié par Damnalek, Moussab Mehmoudi, les deux mandats d'ailleurs, vu les messages transmis au service de la direction de l'ordre public et de l'ACDAM, 15 février, Moussab Mehmoudi, le 17 février 2021, par monsieur 19 février 2021, déclarant au nom de divers collectifs et associations des manifestations revendicatives, le dimanche 21 février 2021 pour commémorer le deuxième anniversaire de la Révolution pacifique, exiger la libération de tous les détenus d'opinion en Algérie et exiger une transition démocratique indépendante du système. C'est-à-dire une transition, un système où on une transition. Les canaux qui manifestent, indépendant du système, avec comme lieu de rassemblement la place de la République pour les premiers déclarants d'un année. Considérant qu'en application de l'article L2512-13 du Code général des collectivités territoriales et de l'article 72 du décret 29 avril 2004, préfet de police à la charge par l'ordre public, considérant le contexte électoral tendu en Algérie, il existe des risques sérieux de troubles de l'ordre public sur le parcours des manifestants suivisés, en particulier à hauteur du consulat général d'Algérie situé rue de Charon, le consulat d'Alger, préféré au la République. Considérant la difficulté et la dangerosité des interventions des forces de l'ordre à proximité de très nombreux commerces dans le 3e, 11e et 12e arrondissement, en cas de troubles avérés et des risques pour les clients s'y trouvant à proximité. Considérant enfin que le dimanche 21 février prochain, les services de police et de gendarmerie seront particulièrement mobilisés par d'autres missions. D'autres missions, la police dans la capitale et sa proche banlieue, dans un contexte de menaces terroristes particulièrement aigu qui sollicite toujours un niveau élevé des forces de sécurité intérieure pour garantir la protection des personnes et des biens contre les risques d'attentats dans le cadre du plan Vigipirate. Toujours active en portée le jeudi 29 octobre 2020 au niveau d'urgence attentat OCDA. Considérant en conséquence que les services de direction de l'ordre public et de la circulation DOPC ont proposé le 19 février, un rassemblement statique place de la République, sur place, que les déclarations suffisait en refusé cette proposition le vendredi 19 février 2011. Ils ont refusé. ما حبوش. قال لك non. قال لك حنايا ما نقبلوش هذه العفسه هذه. لازم نمشيو. Considérant qu'il appartient dès lors à l'autorité de police compétente de prévenir les risques de désordre et les atteintes à l'ordre par des mesures adaptées. تسمى قالوا دوكا لا بوليس دبر راسها معاكم. انا قلنا لكم واش كاين وانتم دبروا راسكم. Tu vois. هاي ديك العفسه. مصعب با مسيو مصعب حمودي. Tu vois. C'est-à-dire يقول لك حنا نحوسوا دولة القانون. تقول له اوكي انا معك دولة القانون يا با بروبليم. هاك في بلاد القانون. قال لك ما تمشيش ما تمشيش. قال لك كاين دي بروبلام عندنا لا بوليس ان بو بارتو عندنا الخدمه عندنا كذا ما نقدروش لا سيكوريتي تاعكم ما نقدروش كيما يقولوا ناسيريوها وكذا قعدوا في لاباس لي بيبليك ومانيفيستيو تما. قال لك نو يحبوا يجوزوا البراج درع وكيما جازوش واش قال لك غلقنا الطريق سي ديجا صار وخلوهم الطريق ديروا سيركلاسيون. شوف ضيف في بلاد الناس بعد يقول لك مع الدوله فرنسا ما يخلوناش نمانيفيستيو. هذه كاع سي فولو باش يوري لك زعما باللي الدوله الفرنسيه راهي تمشي مع الدوله الجزائريه. يفون لا بروفوكاسيون باش يدير لك سيناريو وانت تامن تقول سي فري عم يعاونوا فيهم ما خلاهمش مانيفيستيو. شتو كيفاش يكذبوا سون تري فور في لا مانيبيولاسيون واعرين. قراوهم كيفاش يديروا لا مانيبيولاسيون. لا مانيبيولاسيون دي ماس يقول لك. فهمتوا العفسه وين راهي؟ تسمى هكذا لو جون الجيريان في الجزائر كي تشوف هكذا يقول لك شوف والله ما خلاهم مانيفيستيو ساكن غلقوا عليهم الطريق وما خلاهمش مانيفيستيو باسكو الدوله الجزائريه راح تبعث الجيش تاعها المالي باش يموت على فرنسا. اي لو تور يجوي سيناريو مخدوم وكذا ويرميهولك اونباكتي كلش وانت تبلع كي الكافي تروح على راسك. باسكو علاش؟ باسكو ما كاش اللي يوري لك. هاني نوري لك انا كيفاش يكذبوا عليكم وكيفاش ما يقدروش القانون. يقول لك نديروا اون ترانزيسيون هكذا. شوفوا شكون كان يخطب عليهم نوري لكم.
عسكرية. شوفوا شكون، شوفوا الخطاب، شوفوا الخطاب ديالو، فريمون خطاب بوليتيك محبول يا. الاستقلال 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 honte à la France officielle. استقلال استقلال. شوفوا هادو كورونا وبدا ما كان لا ماسك لا والو ويزيد يبوسوا. شوفوا الخاوة هذيكم. استقلال استقلال استقلال. اون بلان كورونا كوفيد وكدا ويبوسوا يا تحير يا. Honte à la France officielle. Honte à cette France qui soutient encore ce régime au bord du gouffre, ce régime au bord de la chute, et qui va mener le pays vers la Qadarlah, vers un mur. Honte à Macron, qui nous a, après nous avoir autorisé à marcher, nous interdit de marcher. شتو لا بروباغوند دوروها بحال فرنسا باش يقولك بلي فرنسا هي اللي تسوتني فيهم، اللي ما خلاهمش كاع يمانيفيستيو. شوفوا مليح يا الخوا لا بروباغوند كيفاش يخدموها. Ce Hirak, depuis 2 ans, il n'y a pas un carreau qui a été cassé, pas un papier qui a été par terre, il n'y a rien eu du tout. تسمى دركا راهم يتضاربوا مع فرنسا، ما كسرنا والو ما درنا والو، تسمى هاد الحراك ضد فرنسا ماشي الجزائر. هذا نزيم طالب، هذا رشاد، شتو مخيوبه رشاد، وريت لكم هذاك بوك الزحى رشاد، هاي لاباج ديالو نزيم طالب راكم تشوفوا. هاوليك هنايا الغلام مع عباس عروار قاعده مثل لافوكا تاعهم دينا لي جورناليست كيقتلوهم يستاهلوا، والعرب يزيدوط ما نوريهولكمش وما نبريزونتيهولكمش. هاوليك تسمى الحراك هذا اللي داروه نهار الحد في فرنسا تاع رشاد ماشي تاع الجزائريين. ما تقولوليش تاع الجزائريين هذايا، هادو الناس يتبعوا رشاد سيتو. هذا ما كان تري سامبل ا كومبروندر. شوفوا نزيد نوريلكم. ليك غادي يقدروا القانون قالك. شوفوا نزيد نوريلكم، شوفوا شكون تخطب عليكم لا كلاس. تما هادو لي ليدر لو كان يديروا ترانزيسيون، هادو هما لي ليدر. تما هادو اللي شاركوا في لا ترانزيسيون، فهمتوا؟ باسكو هذاك الشعب كاع يتبع فيه، هادو هما اللي يخطبوا عليه، هما اللي يقولوا اوتوريزاسيون تاع مانيفستاسيون، هما اللي كدا، هما اللي كلش. تادير هادو هما لي ليدر تاع الجاليه الجزائريه في فرنسا. اليوم شتوهم لي ليدر تاعهم شكون؟ تبعوا مليح. نحن سلميين، on est pacifique, on le restera, on est unis, نتوكل، on est rassemblés، واحد ما يفرقنا، personne ne nous séparera، اللي هو نغي فرقارا، اللي هو متصرد حنا غسنان فيك الشمالة فيك نكاس، اللي يزرع فينا الشر نحوه، اللي يزرع فينا المال نحوه. شتو الديسكور؟ شويه عربيه شويه فرنسي شويه قبايليه، نحو نديرو حنايا. شوف الغاشي هذا، شوف هاوليك باش تعرف يعني. شوف تيوا ديسكور اكسترا اورديناريا، تبع مليح. من يبغى نزرع حنا غير نديري خاطر رايك ما تسكماتين. هاي لك شتو هادي؟ هادي هي. هادي شكون هادي؟ تبعوا مليح. هادو اللي يديروا ترانزيسيون، هادو المدنيه ماشي عسكريه. هادي المدنيه ماشي عسكريه. شوفوا شكون هاد المراه هادي، سمو مليح الديسكور تاعها. Rachad, bon, je suis l'adhérente de Rachad depuis Harakat Rachad. On a des chibous. J'étais avec la carte. Bon, je viens m'arrêter. En Amara, je vous dis. Oui. Une problématique politique
qui est l'illégitimité du pouvoir politique en place en Algérie. رشيد دارت وي نديرو مازال نديرو اللي ما فرحش يقطعنا طريق علي الرجال ما قطعونا طريق نجيو الريبوبليك الراجل فيكم يجي يقطعنا طريق انا مرة جو ديفي واحد فيكم دابيتود كنت نهضر باسمي الشخصي ابارتيغ دوجوردي نهضر باسم رشاد فوالا جو سوي ان ممبر دو رشاد جو بارل او نوم دو رشاد فوالا اللي ما بغ... اللي سوي كي ني با كونتون دز معاهم اوكي. On a repris. Oui, Rachid Irhab, il n'y a pas de souci. Anna Irhabia, je l'assume, il n'y a pas de souci. سمعتوا؟ ايه je l'assume انا ارهابي على رشاد ارهاب je l'assume il n'y a pas de souci. Ça te dérange, viens m'arrêter. اسمعوا مليح. Tu es un homme, viens m'arrêter. اسمعوا مليح. On a repris. Oui, Rachid Irhab, il n'y a pas de souci. Anna Irhabia, je l'assume, il n'y a pas de souci. Ça te dérange, viens m'arrêter. Tu es un homme, viens m'arrêter. Oui, Anna, tu dis, واحد يقول لي Rachid, c'est l'ex-fils. Non, Anna, j'étais un membre du RCD. نوريك ma carte. Donc Rachid c'est le RCD, c'est le FFS, c'est le MJC, c'est Djil Jadid, Broula Khlou. Rachid fait toutes les tendances. Là, je vous ramène ma carte du RCD. J'étais une militante du RCD et je n'ai aucun problème avec le RCD. Donc, ouais, on a des militants des anciens du FFS, on a de Djil Jadid, on a de Chiboukoro, on a des militants, quelques militants du fils bien sûr, de Djaballah, de toutes les tendances. Et c'est mon histoire avec le mouvement Rachid. Parce que tout le monde se pose la question Rachid. Bon, je suis une adhérente de Rachid depuis 14 mois. Et là, dans le bureau de Paris. Et là, je vais l'annoncer. Je fais partie d'une Majlis al-Watani les Rachid. Et je suis la trésorière du bureau de Paris. Donc, je pense que je peux me permettre de parler et de remettre les choses au clair. Parce que quand il s'agit de concerner, je suis concernée. Voilà. Ok. Donc voilà. Et il y a en ce moment un petit sujet qui sort Zama, financer le Hirak. Financer le Hirak de l'étranger. Oui, on le finance. Oui, on envoie de l'argent et ça ne date pas d'aujourd'hui. Je suis l'une des militantes ou des Algériennes qui a commencé à ramasser de l'argent depuis mars 2019. Il y a des jeunes, je change avec des jeunes, ما عندهمش 10. سمعتوا من مارس 2019 ملي بدا الحراك هما يفينونسيو في الحراك يبعثوا الضرب الدراري تما قالك باش يركبوا الالجي بور دي غروند مارش. Il y a des jeunes في ورقله في عين تيموشنت في تلمسان في مسيله في وهران ils voulaient participer pour les marches sur Alger ما عندهمش 1 euro. Tu sais qu'est-ce que ça veut dire دينار. انا je l'assume. نجمع دراهم depuis mars 2019 parce que الثورة son air الثورة s'il n'y a pas de sous il n'y a rien, tu peux pas bouger. Tu as besoin d'une banderole. Là Paris on fait des marches, une banderole c'est 200 euros. Tu sais qu'est-ce que ça veut dire 200 euros? Un drapeau c'est 5 euros. لا ما عندك position كيقولوا ما عندهمش un projet politique روح حوس. لا عندك انت projet politique. كاين projet politique, ils ont fait des propositions depuis mars. Donc il faut remettre à César ce qui appartient à César. Donc le mouvement معناتها il faut donner à César ce qui appartient à César. هدايا c'est-à-dire باش تعرفوا كيفاش القضية هذه. يقول لكم أنا رشاد دالكم الحراك داه لكم. بون دوك هذيك ما داش باسكو دوك الناس جبدوا روحهم كاع العقال جبدوا روحهم. فاقوا بلي هادو ماست اون مانيبيلاسيون مونستر. بصح لا ميور دي ميور هاد الشعب هدايا راكو تشوفوا هذا كامل راهو يسمع في واحد يخطب عليهم ويصوروا كاع بالتليفونات. شوفوا شكون لا بيرسوناليتي هذه اللي تخطب عليهم. وهاد الغاشي هذا كاع زعما الجاليه لا دياسبورا اون فرانس في فرنسا تقدر زعما نورمالمون هنا عايشين في بلاد شغل فيها سيفيليزاسيون فيها كدا كاين القاريين كاين ليزونيفرسيتير هنايا كاين كدا. شوفوا الشعب هدايا وشكون هو المدني تاعو. هاد الشعب يقول لك انا ما نيغوسيش مع التبون واللي يهضر مع الدوله خاين وحنا ما نهضروش مع الدوله ولازم الدوله تروح وحنا نديرو الرجال تاعنا باش نديرو ترانزيسيون. راكو شفتوهم شكون اللي كانوا يخطبوا. وهنا هاد الشعب كاع راهو يشوف في واحد راهو يخطب عليهم. تسمى تقول هادي بيرسوناليتي كبيره
والديسكور يكون حاجة كبيرة. شوفوا شكون يا الخوة، شوفوا. راهم يتعرضوا للتعذيب في مراكز البويوات تاع المخابرات، اللي هنا نأكد لكم راهم راسلين ديزان دي الشياب دي ارس. انا بالنسبه لي سيدي الشياب تاع لي كونسيلا اللي راهم راسلين هما هنا باش يعسوا الناس ويصوروا الناس، هذه هي خدمتهم. قولوا سيادتكم ياك سمعتوا؟ شوف هادو كاع هو يخطب عليهم. انا كابرانات تاع السيارات راكم هنا، سيادتكم راهم باغيين يبعثوا ولاد الشعب المالي، انتما تقعدوا تعسوا في الاحرار هنايا. سمعتوا؟ ولادكم حبوا يبعتوا، سيادتكم حبوا يبعتوا ولادكم للمالي، هكذا يرميها هكذا، والشعب نتحداو سيادتكم في المواطنين، قولوا واش يقولوا الاحرار في قلب باريس. ما كاش كلب في المواطنين، قولوا واش يقول حق اصغر مواطن لهنا في قلب عقل باريس. سمعتوا؟ كلب وكدا، ديسكور محبول. امير ديزاد هو اللي يدير لا ترانزيسيون. نعم، الشعب الجزائري. ها شكون يتبع الشعب الجزائري؟ الشعب الجزائري داير هذا ليدر بوليتيك يا ناس. بيان سور شافوا قاعد مع كريم طابو، مع دهينا، مع بوشاشي، ولا ليدر. تسمى الشعب الجزائري راهو يقول لكم نحي الجيش ونحي الدوله هذه واعطونا الحكم لينا، حنا رانا خيرنا هدايا، يخطب علينا وهو المرجع ديالنا. شوفوا يا الخاوه. شكون ولات فرنسا؟ وتحيه لكل خوتنا المهاجرين وفي ارض الشتات والجاليه اللي ساهموا وعاونوا وساعدوا باش يعاونوا خوتهم المعتقلين ماديا ومعنويا في الحبس في الحباس، والعائلات تاعهم في الجزائر، وندخلوا اساميهم للتاريخ. نحن صحفه ان شاء الله خوتنا غدوه يخرجوا بقوه في كل انحاء الجزائر، ماشي في العاصمه فقط، ومشي في تيسي فقط، ومشي في بجايه فقط، يخرجوا ولا في خراطه فقط. لازم تكون هذا امتحان تاع غدوه للجزائريين، شكون قلبهم صح على الجزائر وشكون اللي روندا وحشت عليهم العصابه. انا نعرف شكون اللي عندهم وعي سياسي واللي عندهم وعي نضالي، وشكون الناس اللي تنجم تتلاعب بهم الكبرانات تاع المخابرات. غادي مازال تناور العصابه وتناور مخابراتهم من اجل اجهاض هذا الحراك. الله اكبر. شوف الله اكبر. امير ديزاد. هذا حراك، هذا ما تتقعدوش بينا يا الخاوه. هذه ندير لكم الاغنيه هذه باش تفيقوا لها، هذه هكذايا. روحوا نحطوها لهم هذه هكذايا. هاك سمع كلانا الكروسيه في باريا. هادو عايشين في باريا الخوة. لا دياسبورا اون فرانس. شفتوا شكون لا دياسبورا؟ شكون حاكم لا دياسبورا اون فرانس؟ نورمالمون تشوف دي ميدسان، دي بروفيسور، دي بوليتيسيان يخطبوا بيان اورغانيزي، ان بون ديسكور موبيليزاتور، يعطوا ليسبوار للشعب، يقولوا نبنوا بلاد نديروا، ما يقول نحي الدوله وكذا. بصح كي تسمع واحد اون فاس ليك يعرف يحضر وكذا تسمع بيان، باش تشوف النيفو المستوى تاع الناس لا دياسبورا اللي في فرنسا. شوفوا المستوى تاعهم، يضربوا مع لا بوليس، خلق لهم طريق مليح، دي زونفون دراري.